هسه احنا ما شاء الله اولادنا كل واحد عنده 70 صديق، 80 صديق. ابويا ايش دعوه؟ لا، كلهم يحبوني، يموتون علي. فهذا زلمة قال له: يبا، اريدك تختبر جماعتك، ترى انا بهاي الشيبات وعمري 70، ترى عندي صديق واحد. الاصحاب هواي، بس الصديق من الصدق صديق. قال له: شلون بويا تختبرهم واحد واحد؟ قال له: لا بويا، نذبح لهم ذبيحه. هسه هم يجون على السفره، ما شاء الله دسمه، يجون. قال له: وانا راح اسوي لي سالفه. جاب له شنهي؟ قماش، وترس قطن، وذب على القطن دم مال ذبيحه، ذب على القطن ولفه، سواه مثل زلمة مچفن، حطاه وين؟ بالغرفه. قال له: من يجون جماعتك، قبل لا يتغدون قل لهم: يبا، انا بورطه، طب علينا البارحة حرامي وكتلته، وهذا هو هالمچفن، وخلصوني. الصديق الصدق راح يوقف وياك، والمو صدق راح يقلب يمشي. خويا اجا، وما شاء الله ترسوا الديوانيه، بيهم 90، 100. نزلوا المفطح خويا، قالوا له: شو اليوم انت مرتاح؟ قال لهم: والله البارحة طب علينا حرامي وكتلته، وذاك هو هالمچفن، واريدكم تساعدوني. واحد لزم بطنه، قال له: شو كني تخربطت، بطني توجعني، راح. الثاني قال له: طقوا علي بالبيت، راح. الثالث قال: ابني مريض اريد اوديه، راح راح راح، وفلتوا ولا ظل واحد. لا والنوب الشرطة اجت بالباب. واحد منهم اتصل بالشرطه، قال: ابو فلان كاتل. طب الضابط والشرطة يريدون يكضون الولد. طلع الابو، قال له: يبا، ترى هذا تجربه، وهذا المقتول، تعال شوفوه، احنا هاي الذبيحه، تعالوا الشرطه. والشرطة ويلقوا الذبيحه، كلا وتونسوا وطلعوا. وقال له: هسه اريدك تروح على حج فلان صاحبي، وقلت لك عندي صاحب واحد، روح له، قل له ابوي يريدك فورا. هسه صار نص الليل، يعني ما هاي السالفة صارت نص الليل، خو ما ضجون سالفتي. راح هذا، قال له، بس دق الباب، قال له: ها العزيز ابن العزيز، خير نص الليل؟ قال له: ابوي يريدك فورا. قال له: وراك وراك بالاثر. يقول ما وصلت للبيت الا الحجي ورانا. قال له: ها اخويا عزيز، ايش خير؟ قال له: ولك تورطت، قتلت لي واحد. قال له: اه، قتلته؟ قال له: ما حد شافه؟ قال له: انا الكتال، ما لك شغل، انت تكتر، ما لك شغل، انا الكتال. ضحك الابو، خير؟ قال له: عم، هذا انا سويته وتعال. بكى صاحبه، قال له: ولك يا فلان، بعد هالعمر هذا تريد تختبرني؟ قال له: لا، ما اريد اختبرك، بس اريد اراوي ابني هذا وابو 70 صديق. وما اكثرهم هالايام اخواني، ما اكثرهم، ما اكثر الاخوان حين تعدهم، لكنهم بالنائبات قليل. لذلك شو يقول؟ وقليل من عبادي الشكور. دير بالك وليدي.